ونقول للمواطنين أنه هذا اللقاح هو بداية نهاية الأزمة على مستوى ولاية تبسة وعلى مستوى الوطن إن شاء الله، وربي يرفع عنا هذا الوباء، وإن شاء الله نكونوا في الموعد لتلقيح كل مواطنين ولاية تبسة.